الناس اللي ناويين يسافروا وغتمشي شي مدينة من المدن المغربيه، سواء غتمشي عند عائلتك او غتمشي للوطيل او غتمشي الصباح وترجع في العشيه. الواحد يخطط ديما، تخطيط، قول فين غادي وباش غنمشي. مثلا طوموبيلتي، واش هاد الطوموبيل صالحه تماما؟ ندير لي واحد la visite مع ال mécanicien يشوف لي الطوموبيل ديالي واش مزيانه واش صالحه. شكون اللي غندي معايا؟ ندير بحساب الشمس والحراره، ندير بحساب الماء اللي غيكون عندي، نراجع وريقات ديال سيارتي. ماشي انا ناسي l'assurance، ناسي 4 ايام باش l'assurance ما بقاش عندي وانا غادي صيق. نشوف النقاط ديال ال permis ديالي، واش المخالفات اللي درت باقي عندي حق نستعمل ذاك ال permis ولا ما نستعملوش. لان كيما قلت لكم، واحد النهار كل واحد راه عنده النقاط ديال ال permis 30 نقطه، وفيما تيدير المخالفات تنقصوا ليه النقاط. وشحال من واحد راه ما عارفش بان ما بقاش عنده ال permis، لان النقاط راه مشاو ليه، ما عارفش، ما سولش، ما عرفتش. تيتفاجئ ملي جا الدرك ولا الشرطة تيحزوا ليه ال permis، تيقول لها ال permis ما خدامش وهاد السيارة ما غديهاش وغتمشي لل fourrière. الانسان يعرف فين غادي، الا كان عنده surtout وليداتو يعرف فين غادي، وديك المدينة واش كاين شي اوتيل. من يوصل ديك المدينة يعرف اش غياكل، ماشي غير فيما تيدخلوا الناس ندخل، فيما شد الدخان نوقف، نعرف اش غناكل، شي حاجة اللي ما تضرنيش. ردوا بالكم من ديك الماكلة ديال الشوارع وديال الكرارس اللي حاطين كرارسو في الشوارع وما كاين لا ثلاجه لا هادي لا ديك. شوفوا داك اللي تيبيع حالته كي داير، شوفوا حالته، شوفوا طابليتو، شوفوا ضفارو، شوفوا هو كي داير. راه لا كان هو مسخ راه ماكلته مسخه وتسبب مشاكل. ماشي انا غير نوض واحد النهار. ايوا ان شاء الله لا كتب الله غادي نديروا واحد السيمانة في اكادير ان شاء الله، وغنمشيو لمراكش ان شاء الله، ولا غنمشيو لفاس ان شاء الله. قلنا نمشي واحد السيمانة تما، في غادي عندك حق تمشي. واش غادي عند عائلتك؟ واش هذيك عائلتك مستعدة تستقبلك بوليداتك؟ راه ماشي غتمشي ضيف على واحد العائلة وانت تقول انا ضيف ماشي شغلي، طيبوا لي وجدوا لي وعطوني انا ولادي. واش ما غتبرزتهمش؟ غادي لواحد المدينة ما غاديش عند عائلتك، غادي l'hôtel. واش سولتي على لوطيلات؟ واش réservيتي l'hôtel اللي غادي ليه؟ وجدتي بانه غادي تمشي لواحد l'hôtel؟ اليوم كاين réservation فين ما مشيتي. réservيتي؟ علمتي l'hôtel اللي غنمشي ليه؟ شفتي اش من نوع، واش من صيف ديال l'hôtel؟ ماشي الواحد غنسافروا زيد مع الطريق. انا لاحظت بعض الناس حياتهم بلا برنامج، ولاحظتهم في هذا العيد الكبير اللي داز، هذا عيد كبير ودخلنا عليكم بالله. لما تدوز وانت غادي ما بين مدينة لمدينة وتتشوف واحد غدا العيد، هو بحال غدا العيد اليوم هو مع 6 العشيه، وتتلقاه جار حولي ومرته مركبة وجار جوج دراري وتيشير الطوموبيلات تيدير لهم هاك، واش غادي لهاد الجيه. العشية قربت، غادي هو بلا ما كاينش تخطيط. تنشوف الناس تيداعسوا في الكيران وتيموتوا وال train عامر، ما كاينش تخطيط، ما كاينش مثلا يدير مسبق يقول اسيدي نهار العيد غيكون زحمات بزاف، نسافر قبل ونوجد راسي قبل ونهيئ راسي قبل وناخذ ورقة ديالي قبل ونعرف ال car اللي غنمشي فيه وفين غنمشي ونسول. لان اش تيخلينا هادشي؟ عدم النظام. اش تيخلينا؟ تيخلي المستشفيات تيعمروا لنا المستشفيات، les accidents، حوادث سير، داكشي. تيعمروا المستشفيات بالتسمم. الناس اللي تياكلوا غير في الزنقه، غير اللي لقاها يخشى في فمو، اللي لقاها ياكلها، تيولي في التسمم. التسمم راه في اغلبية الاحيان قاتل، قد يسمم ولادو، قد يسمم عائلته، قد يسمم، يوقعوا مشاكل، حوادث تشوفوهم كما قلت لكم، حوادث السير. وعاد دوك les pannes de voiture، تشوف الطوموبيل في الخلا واقفه، ولادو ومراتو هابطين، والو ماشي شغلو. واش الطوموبيل تتسخن ليه الطوموبيل، تيبقى واقف في l'autoroute، واقف هو ولادو. بعض المرات تيشير شي واحد، شكون غيوقف لك؟ الواحد يكون عنده تخطيط، وتخطيط ديال فلوسه، تخطيط ديال فلوس، شحال عندي ديال الفلوس، شحال عندي ديال الفلوس، واش قاداني ولا ما قاداني شيء. يكون واحد التخمام قبل وواحد الخطة قبل ما نتحركوا ما نسافروا. انا ومراتي ونجلسوا نتذاكروا، او ولادي الا كانوا كبار تيفهموا يجلسوا معايا ونتذاكروا اش غنديروا، شحال عندنا، كذا كذا. انا تنقول هاد العادات تيديروهم اوروبيين، الناس متحضرين، حنا متحضرين، ولكن خصنا نزيدوا شويه. اللي فيما يبغي يدير شي حاجة بالورقة والستيلو، بالورقة والستيلو. شحال عندنا، شحال غنديرو المازوت، شحال غنديرو لهادي، شحال غنديرو لهادي، من غنمشيو، شحال بقى تما ديال الفلوس، شحال كذا، شحال غنرجعوا، وماشي غنخسروا كلشي وما نلقاوش باش نرجعوا، شحال كذا، شحال كذا، شحال كذا. ديما التخطيط، تخطيط قبل السفر، راه يكون تحرك كبير كبير كبير. ولو كنت غندي وليداتي غير البحر، ولادي غنديهم البحر ديالي اللي في المدينة ديالي، البحر ديالي، ماشي نوضوها غدا البحر، يلا غدا جمعوا حوايجكم. شكون اللي غيمشي، حويجاتهم، المايوات ديالهم، رد بالي معاهم، الماكلة اللي غنديو، الماء اللي غنديو، المضل اللي غنديو على الشمس اللي غضرنا، مع اش غنمشيو، مع اش غنرجعوا، مع واش غيكون المركوب بزاف في العشية ولا غيكون الزحام، ونمشيو. هادو من الوصايا ديال الوصايا تنقول انا ديال التحركات اللي غتكون مستقبلا الايام القريبة ديال العطل. خصنا نردوا بالنا، نردوا بالنا، نردوا بالنا.